في البحرين 25% من السيدات وصلوا لسن الزواج ولم يتزوجن. اليمن 30% من السيدات في سن الزواج ولم يتزوجن. الكويت وقطر وليبيا 35% سيدات لم يتزوجن. مصر والمغرب 40% سيدات وصلوا لسن الزواج ولم يتزوجن. السعودية والأردن 45%. الجزائر 50%. تونس 62%. العراق وسوريا 70%. الإمارات العربية المتحدة 75%. لبنان على رأس القائمة 85%. بيتهيألي بوضوح الأرقام بتقول حجم الكارثة اللي احنا داخلين عليها والقنبلة الموقوتة اللي ممكن تنفجر في وشنا قريب كلنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد البنا، الأخصائي النفسي، ودي قناة محمد البنا لمناقشة ودراسة وعلاج المشكلات الفردية والجماعية النفسية والسلوكية في مجتمعنا العربي الجميل. من الأخطاء الشائعة إننا نقول مصطلح العنوسة على الستات بس، لكن الحقيقة هو مصطلح لغويا يستخدم للرجال وللنساء. اللغة بتقول عنست فلانة أو عنس فلان، يعني المصطلح يمشي عليهم هما الاتنين، وده معناه إن هما وصلوا للسن اللي المفروض يتزوجوا فيه ولم يتزوجوا. حقيقة عندنا أسئلة كتير اللي عايز يبحث في موضوع العنوسة المفروض إن الواحد يسألها ويبحث ليها عن إجابة، زي ليه بتزيد؟ زي الأسباب بتاعتها مختلفة ولا موحدة من دولة لدولة ومن مجتمع لمجتمع؟ زي هل ليها علاقة بمعدلات الجريمة؟ هل ليها علاقة بمعدلات الانحرافات الجنسية؟ هل ليها علاقة بمستوى التعليم؟ هل ليها علاقة بالمستوى الاجتماعي؟ هل ليها علاقة بالمستوى المادي؟ هل ليها علاقة بالسوشيال ميديا؟ هل ليها علاقة بالإعلام المحلي والدولي والأفلام والمسلسلات؟ هل العنوسة تعتبر فعل ولا رد فعل؟ هل العنوسة تعتبر اختيار ولا إجبار؟ هل العنوسة تعتبر قضاء وقدر ونصيب، ولا إحنا اللي عملنا وزرعنا حاجة ودلوقتي إحنا بنحصدها؟ إحنا ممكن نبص للموضوع بنظرة سطحية، وممكن برضو نبص للموضوع بنظرة عميقة، واسمحوا لي أختار النظرة العميقة، ده على اعتبار إنها ظاهرة وإني بساعد في محاولة لتقديم التحليل والتوجيه والعلاج. عشان أسهل الموضوع عليا وعلى حضراتكم، همشي مع حضراتكم بلد الأسباب المحتملة عشان نتعلم من بعض ونحاول نحارب الظاهرة. البحرين اللي هي كانت 25% نسبة تعتبر منطقية وطبيعية وسط النسب الكبيرة اللي احنا سمعنا عنها وقلناها في الأول، لكن نتمنى طبعا ان هي تكون أقل من كده، وهي تعتبر الأسباب اللي هي الأسباب العادية الطبيعية اللي ممكن تكون موجودة في أي زمان وفي أي مكان. لكن ما نقدرش نقول ان الموضوع مرتبط بظاهرة معينة او بسبب معين، لكن نقدر نعتبر ان واحدة من الاسباب اللي ممكن تكون بتساعد شوية على وجود ظاهرة العنوسة في البحرين هي فكرة الشباب اللي بتطلع بعثات تدريبية او بعثات تعليمية في الخارج. ده الى حد ما بيخليهم يأجلوا شوية فكرة الزواج، ودي واحدة من الاسباب اللي بتساعد المجتمع البحريني ان يكون في نسبة ولو بسيطة من العنوسة. اليمن اللي وصلت فيها النسبة ل 30% في أكتر من سبب الحقيقة، من ضمنها أكيد الوضع الاقتصادي المتردي، من ضمنها الوضع الأمني المتأخر، من ضمنها التفكير القبلي اللي هو فكرة إني أتجوز من نفس القبيلة أو من نفس العيلة، فكرة نظرة المجتمع للمرأة العاملة. العائلة اليمنية والراجل اليمني غالبا إلى الآن مش بيفضلوا فكرة المرأة العاملة. بالنسبة للكويت وقطر وليبيا اللي وصلت فيهم النسبة إلى حوالي 35%، تشترك الدول دي في الأسباب الآتية: واحد، غلاء المهور بشكل كبير. ولي الأمر بيطلب مهور تعجيزية بالنسبة للشباب، حتى وإن كانت الدول دي تعتبر دول غنية، حتى لو كان في بعض التسهيلات الحكومية اللي بتتقدم للشباب المقدمة على الزواج في صورة قروض أو خلافه، إلا إن ما زالت في مشكلة اقتصادية أو تعتبر مرتبطة بفكرة المهور اللي قلنا عليها. مصر والمغرب اللي النسبة فيهم وصلت لحوالي 40%، في الغالب الأعم المشاكل الاقتصادية والمشاكل المادية وارتفاع الأسعار وغلاء المهور وطلبات ولي الأمر بتكون برضو طلبات تعجيزية بالنسبة للمستوى المادي ومستوى البطالة اللي موجود في الدولتين دول. السعودية والأردن اللي النسبة فيهم وصلت لحوالي 45% وبتزيد. الحقيقة الأسباب اللي هقولها دلوقتي هي أسباب مهمة، وأتمنى إن الراجل والست، الأب والأم، المجتمع كله يسمعها ويفهمها كويس، لأن احتمال يكون في ظلم بيقع على البنت
ومحتاجين ان احنا نفهمه كويس. اولا غلاء المهور بشكل كبير جدا، بشكل برضو شبه تعجيزي، ارقام خرافيه خياليه. عادي انك انت تسمع في السعوديه على سبيل المثال ان المهر بيوصل ل 2 مليون ريال، 3 مليون ريال. احنا بنتكلم في ما يوازي او ما يقارب حوالي 15 مليون جنيه مصري. رقم كبير جدا جدا ممكن ان انت تسمعه كمهر في السعوديه. طبعا انا مش بقول ان كل الناس بتطلب الارقام دي، بس انا بقول ان في ناس كتير بتطلب الارقام دي. يعني احنا ممكن نسمع الرقم ده ونعتبر ان هو عادي. فكرة التفكير القبلي اللي هو ان البنت لازم تتجوز من نفس القبيلة، او ان البنت لازم تتجوز من نفس العيلة، البنت لازم تتجوز ابن عمها، في شوية الزاميات ممكن جدا ان هي تأخر الجواز او ساعات بتمنعه. فكرة ترتيب السن، ان البنت الكبيرة لازم تتجوز قبل الوسطانية، والوسطانية لازم تتجوز قبل الصغيرة. فكرة الترتيب. طيب لو واحدة جالها نصيبها خلاص توكلنا على الله، ليه لأ يعني؟ في بعض الأحيان في بعض الأسر دلوقتي في بعض الآباء بتعتبر إن البنت وشغلها ودخلها هو مصدر دخل بيساعد الأسرة كلها، فمش عايزها تتجوز، مش عايزها تسيب البيت، مش عايزها تبعد، هو محتاج الدخل ده دلوقتي كجزء من المعيشة بتاعته. سمعنا برضو أكتر من مرة عن بعض الآباء وأولياء الأمور اللي بيصر على إن البنت يا تتجوز يا تتنازل عن نصيبها في الميراث، فبنت بتبقى يعني مظلومة في بعض الحاجات. حقيقة سمعنا برضو مرات ليست بالقليلة إن في بعض البنات السعوديات بيرفعوا الشكاوى للقضاء السعودي عشان يفصل فيها بدعوى إن ولي الأمر مش بيختار لبناته الشخص الكفء، مش بيختار الشخص المناسب ليهم، والقضاء السعودي الحقيقة بيقف جنب البنت، ودي حاجة تحترم. نخش على الجزائر، النسبة وصلت فيها ل 51%. 51% من البنات الجزائريات لسه لم يتزوجوا إلى الآن. طبعا في مشاكل اقتصادية كبيرة، وفي مشاكل بطالة كبيرة، وفي يعني مشاكل شبيهة جدا بالمشاكل اللي سمعنا عنها وبنشوفها في مصر والمغرب. حلم السفر اللي فيه شباب جزائري كتير بيحاول ان هو يطبقه او يعمله. فكرة ان الشاب الجزائري من وهو صغير نفسه ان هو يسافر فرنسا وان هو يبني مستقبله، هو شايف ان مستقبله مش بيكون في الجزائر، هو شايف ان مستقبله في فرنسا. فطبعا ده يا بيأخر فكرة الزواج يا بيلغي فكرة الزواج. فللأسف بنلاقي إن في مشاكل كتير موجودة في الجزائر بسبب الموضوع ده. ندخل على تونس اللي نسبة تأخر الزواج أو العنوسة، وآسف على اللفظ اللي أنا عارف إن هو بيضايق بعض الناس، ولكن خلونا ما نحطش راسنا في الرملة، وصلت ل 62% من البنات في تونس وصلوا للسن ولم يتزوجوا. كارثة الحقيقة في المجتمع التونسي، نتمنى ان هي تقل ونتمنى ان هي لا تنتشر في المجتمعات العربية، وهنقول الاسباب. مجموعة الحقيقة من المشاكل، منها المشاكل الاقتصادية، منها المشاكل السياسية، منها المشاكل اللي هي مرتبطة بالبطالة، منها مشاكل قانونية زي تجريم تعدد الزوجات. ممنوع ان الراجل هناك يتجوز بقوة القانون، يتجوز اكتر من ست. فكرة ان الشاب مأجل فكرة الجواز لان انا لسه ببني مستقبلي، بنسمع عنها في دول كتير، بنسمع عنها من شباب كتير. فكرة بقى جاية من الست نفسها، ان انا لازم اخلص الماجستير بتاعي قبل ما افكر في الجواز، الدكتوراه قبل ما افكر في الجواز، لازم اشتغل ولازم ابني مستقبلي قبل ما افكر في الجواز. الشابة التونسية الحقيقة شابة متعلمة تعليم جيد، وبتكون شخصية قوية ومتطلعة وطموحة، وده ما يعيبهاش ابدا، بس ده كثيرا ما بيجعلها تؤخر وساعات بتلغي فكرة الزواج. سوريا والعراق النسبة وصلت فيهم ل 70%. طبعا ده رقم كبير جدا جدا، وربنا يحفظ بلادنا العربية جميعا من كل شر ومن كل سوء يا رب. بس فعلا الحقيقة الرقم كبير ويخوف، والأسباب في المقام الأول طبعا أسباب اقتصادية وأسباب أمنية، لكن يعني الوضع الحمد لله بدأ يتحسن في العراق. نتمنى أن ده يعني يرجع نسب الزواج للطبيعية، ونتمنى لسوريا نفس الحكاية، تبقى يعني هي كمان ترجع لسوريا اللي احنا تعودنا عليها، يعني دولة شقيقة كلنا بنحبها، نتمنى ليها كل الخير يا رب. ندخل على الإمارات العربية اللي النسبة وصلت فيها ل 75%. الإمارات الحقيقة هي مجموعة مركبة من التفاصيل الاجتماعية، جزء منها مرتبط بالانفتاح الغربي والحداثة اللي حصلت في 30 سنة اللي فاتوا. في حاجات اتطورت ولكن في حاجات اتأخرت. جزء مرتبط بمشكلة الشاب العراقي نفسه اللي شايف ان تكاليف الزواج بقت يعني كبيرة جدا جدا، حتى وإن كانت العراق
تعتبر دولة غنية وبتحاول إن هي تعمل تسهيلات للشباب اللي فيها. في نقطة قانونية كمان مرتبطة بإن بتمنع المرأة الإماراتية إنها تتجوز من أي أجنبي أو وافد، ممنوع ليها بقوة القانون إن هي تتزوج من غير الإماراتي. لكن طبعا الراجل الإماراتي من حقه إن هو يتزوج واحدة إماراتية أو سيدة غير إماراتية، فده بيسهل على الشباب لكن بيأخر على البنات، فده بيساعد على ارتفاع سن العنوسة وظاهرة العنوسة في الإمارات. لبنان اللي وصلت فيها مشاكل العنوسة ل 85% من السيدات والبنات اللي وصلوا لسن الزواج يعني لم يتزوجن. الحقيقة اللي يبص للبنان بنظرة فاحصة يلاقي ان ده انعكاس طبيعي للي بيحصل فيها، لان فيها مشاكل سياسية كتير جدا، اقتصادية كتير جدا، امنية كتير جدا، دينية وطائفية كتير جدا. برغم من ان التعليم اللي المرأة اللبنانية بتاخده يعني تعليم يعتبر عالي ومحترم، إلا إن في مشكلة مرتبطة بالتفكير، مرتبطة بممكن نعتبر إن الأفلام والمسلسلات وغيرها من الواقع اللبناني ممكن يكون بيضر بالتفكير وبيضر بالقرارات والسلوكيات اللي مرتبطة هناك بالشباب اللبناني. مش بيدوروا على الزواج، مش شايفين إن ده هو الطموح ولا هو ده الأمل ولا هو ده فكرة البناء الأسرة يعني ده تفكير مستبعد شوية. مش بقول إن هو على كل الناس ولكن على البعض، لكن نتمنى طبعا إن هو يتلغي أكيد. حلقة النهاردة الحقيقة مش مقصود بيها خالص إن يعني بحاول إن أنا أطلع عيوب مجتمع بعينه أو إن أنا أقول إن في مجتمع أفضل من مجتمع، مش ده المقصود خالص. كلها مجتمعات عربية، كلها مجتمعات إسلامية، هي على راسي من فوق، بحبهم كلهم وبحترمهم كلهم، ولكن لا مانع إن إحنا نناقش ظاهرة من أجل المصلحة وإن إحنا ما ندفنش راسنا في الرمل. أنا بتكلم النهاردة على ما لا يقل عن 50 مليون نسمة، 50 مليون بنت متوزعين على الوطن العربي بالكامل ممكن يكونوا بيقابلوا المشكلة دي. فالحقيقة هي ظاهرة تستحق إن احنا نقف عندها وننتبه ليها ونشوف كل الحاجات اللي بتؤدي ليها ونحاول إن احنا يعني نقللها شوية. نكتفي بالجزء ده النهاردة، لكن احنا على وعد ان احنا هنناقش الحلول ومقترحات الحلول في الجزء الثاني بإذن الله. فيعني نشوفكم بإذن الله في الرؤية الجديدة لظاهرة العنوسة مع الجزء الثاني. أشوفكم على خير يا رب بإذن الله. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.